السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا التمرين الثاني ديال الدوال الاصليه. هو غادي نشوفوا دابا الدوال الاصليه ديال الدوال المثلثيه اولا لي بريميتيف دي فونكسيون تريغونوميتريك. قبل ما نشرعوا التصحيح ديال التمرين غادي نحط لكم هنا الرابيل ديال لو كور. كيف شفنا راه الا بغيتو تشوفوا الرابيل ديال لو كور راه تا هو فيه الدوال المثلثيه، يكفينا نشوفوا الملخص ديال الدرس اللي ديجا ربحتو. نحطوا هنايا رابيل ما فيها باس. دونك نديرو هنايا بوتي اف، وفي المقابل عندنا كرون اف هي الداله الاصليه ديال بوتي اف. دونك الا كانت عندنا كوس ا اكس بلس بي، شكون هي الداله الاصليه؟ دو ميم عاوتاني سينوس ا اكس بلس بي، شكون هي الداله الاصليه؟ وغادي نديرو دوط الرابيل اللي غنستعملوهم من بعد، اللي هي ملي كتكون عندنا او فاكتور دو او بريم ها هي او كاري سور 2 بلس سي اللي ديما كنزيدوها، او بريم سور او على بيسونس ان هي شكون؟ هذه ماشي ايكال مي الداله الاصليه ديالها هي 1 ولا افيك ان سين موان ديال ان موان 1 فاكتور دو او على بيسونس ان موان 1 بلس ديما سي اللي ما كنساوهاش. غنشوفو هنا كوس ا اكس بلس بي، كنعرفو بلي الداله الاصليه ديال الكوس كنرجعو باللور هي سينوس افيك هنا شوف المعامل ديال اكس كنديرو المقلوب ديالو 1 سور ا فوا سينوس ديال ا اكس بلس بي، وديما كنزيدو هذيك الثابته. سي بون. سينوس هاد المره الداله الاصليه ديالو هي موان كوس، وبيان سور ديما كنقسمو على هذاك لو ا افيك لو موان تولي موان 1 سور ا كوس ا اكس بلس بي. بقات لنا 1 بلس طونجونت كاري دو اكس، الداله الاصليه ديالها هي طونجونت اكس. سي بون. على بركه الله نبداو بالداله الاولى اللي هي اف دو اكس. شكون هي اف دو اكس؟ هي 2 فوا سينوس 3 اكس بلس 5 كوس ديال 2 اكس. فوالا هادي سهله واحد شويه. غنطبقو هاد الاولين جوج الاولين. دونك غنديرو كرون اف دو اكس هي شكون؟ اول حاجه كنبداو بالمعاملات كنخرجوهم. دونك جوج نخرجوها فوا سينوس 3 اكس راه هي سينوس ا اكس بلس بي، بي هنا ما كايناش هي زيرو. دونك سينوس ا اكس غنجيو هنا هي موان 1 سور ا، حلو القوس عندنا ان موان 1 سور ا. الا اللي عندنا هنا هي شكون؟ هي 3. دونك ناقص 1 على 3 فوا شكون؟ كوس ا اكس بلس بي هي كوس شكون هي ا اكس بلس بي؟ هي 3 اكس. نحطوها ونسدو القوس ديالنا نكملو الحساب. دونك بلوس عاوتاني نخرجو بالمعامل اللي هو 5 اولا الثابته فوا عندنا كوس ا اكس بلس بي. غنجيو دابا الفوق هنا كوس ا اكس بلس بي هي 1 على ا فوا سينوس ا اكس بلس بي. سي بون. دونك نحلو القوس. دونك هي شكون؟ 1 سور ا عندنا في هاد الحاله هو 2، دونك 1 سور 2 فوا سينوس ديال داكشي اللي الوسط اللي هو 2 اكس. ونزيدو القوس وما ننساوش ديما نزيدو الثابته سي. سي بون. دابا اش غادي نديرو؟ تبسيط 2 فوا موان 1 تير هي ناقص 2 على 3 كوس 3 اكس زائد 5 على 2 سينوس ديال 2 اكس بلس سي. سي بيان سور كنقولو كتنتمي اف ثابته، هذه هي كرون اف سيتادير لا فونكسيون بريميتيف ديال بوتيت اف. وكنكادريو الحل ديالنا. غنبداو دابا الداله الثانيه اللي هي جي دو اكس، نكتبوها هكذا جي دو اكس اللي هي كوس على بيسونس 3 دو اكس فوا سينوس اكس ناقص 2 على اكس ناقص 1. فوالا هنا الا لاحظنا هاد هاجي كتشبه لان او على بيسونس ان فوا او بريم كتشبه لنا هادي. خصنا نبينو هادي باش حيت كنعرفو الداله الاصليه ديالها. خصنا نديرو واحد التبسيط باش تبان لنا بحال هادي. سي بون. والجهه الاخرى عندنا موان 2 سور اكس موان 1 لما كتشبه الفوق. شنو هو البريم ديال اكس موان 1؟ هي 1. خصنا نبينو واحد الفوق باش تولي شنو؟ باش تولي او بريم سور او
بريم سور او هي هادي، هي الالين ديال او. سي بون. نكملو التفصيل ديالنا. هي شكون؟ هي كوس à la puissance 3 de x حيت قلنا u à la puissance n fois u prime. سي بون. اشنا هو الداله اللي كنشقوها وكنلقاو السينوس؟ هي موان كوس. دونك هي موان كوس دو اكس. قلنا هنا غنخرجوا هذيك الجوج وعندنا هي اكس موان 1. شنو بقى هنايا باش تكون هذه متساويه؟ فوا واحد غنعوضوه ب اكس موان 1 بريم. اكس موان 1 بريم راه هي واحد. شوف هذه من ولات كتشبه هذه اللي اونتر لي بوانتيي كتشبه هذه U prime sur U اللي غتولي الين ديال U. سي بون. غندير لكم واحد التذكير كيفاش كنلقاو البريم ديال الدوال المثلثيه كيف شرحت لكم في الدرس. ديجا شرحت لكم في الدرس. عندنا شكون اللي هنا؟ عندنا هنا سين، هنا كوس، هنا موان سين، هنا عندنا موان كوس. فوالا. دونك باش كنلقاو الاشتقاق كنديرو فوالا عكس عقارب الساعه. فوالا هاك سيتادير. شوف معايا نكتبو الاشتقاق الازرق. الاشتقاق سيتادير الا بغينا الاشتقاق ديال السين هو الكوس، الاشتقاق ديال الكوس هو موان سين، موان سين هو موان كوس اي انسي دو سويت. ولكن المنحى المعاكس تما فين كنقلبو على الداله الاصليه. هادشي شرحتو في الملخص ديال الدرس. دونك غنمشيو للمنحى المعاكس لو سونس انفيرس. لو سونس انفيرس بحال هكا. سي بون. دونك باش كنديرو هنايا الداله الاصليه هو هذا. هنا غادي نشرح علاش عوضت سينوس بموان كوس. نردو البال سي موان كوس بريم. موان كوس بريم. سي بون. دونك موان كوس بريم. شوفوا معايا فين غنمشيو لموان كوس هو هذا. الا بغينا نبريميو اولا نشقوه غادي نديرو لو سونس اللي بالزرق هو اللي درنا عليه الاشتقاق. فوالا موان كوس بريم غنطيحو في السينوس. فوالا موان كوس بريم هو السينوس. سي بون. نوضيو لي عافاكم هاد التذكير حيت خصني نمسح باش نكمل الدرس، باش نكمل التصحيح باردون. فوالا. إلا بغيتو تشوفو بيان سور ترجعو لا فيديو باش تشوفو على خاطركم. نكملو دابا التصحيح. نكملو التبسيط ديال الجي باش عندنا واحد لو موان يخرج غادي تولي موان كوس على بيسونس 3 دو اكس فوا كوس اكس بريم. داكور. moins 2 fois x moins 1 prime sur x moins 1. هذه bien sûr petit g. باقي ما بديناش الداله الاصليه. يلاه بسطنا باش تبان لنا هاد الدوال الاعتياديه. سي بون. يلاه بسطنا. دابا غادي نمشيو نحسبو غرون جي اللي هي الداله الاصليه ديال بيتي جي. دونك هنا عندنا هي u على بيسونس n فوا u بريم. هي شحال؟ غادي نديرو هي u على بيسونس n moins 1. شكون هي u؟ هاد السين موان نخرجوه عندنا ما نديرو بها. نمشيو نشوفو هنا هي او اللي هي كوس دو اكس على بيسونس هادي 3 هي ان بلس 1 غتولي على بيسونس 4 سور ان بلس 1 اللي هي 4. سالينا من الاول. غنخرجو هاديك موان 2 بقات لنا شكون؟ بقات لنا او بريم سور او بريم سور او الداله الاصليه الين ديال لا فالور ابسولي دو او اولا الين ديال القيمه المطلقه ديال او هي والالين ديال القيمه المطلقه ديال اكس ناقص 1 وما نساوش الثابته سي. سي بون. دونك هذه هي الداله الاصليه ديال الداله بيتي جي. نمروا الداله الثالثه h de x est égal شحال 1 sur cos carré de x moins x زائد racine de 7. فوالا. دونك دابا عندنا داله جديده اللي هي 1 سور كوس كاري. هنا ما عندنا حتى شي حاجه فيها 1 سور كوس كاري. ولكن الا راجعنا شويه الدوال المتثلثيه اولا لي فونكسيون تريغونوميتريك خصكم تكونوا عارفين بلي 1 سور كوس كاري راه هي 1 بلس طونجونت كاري اكس. دابا غنديرو ديمونستراسيون ديال 1 سور كوس كاري هي 1 بلس طونجونت كاري. دونك عندنا 1 بلس طونجونت كاري دو اكس نعوضوها باش نلقاو 1 سور كوس كاري هي 1 بلس شنو هي طونجونت كاري؟ طونجونت كنعرفوها هي سينوس سور كوس. دونك طونجونت كاري هي سينوس كاري على كوس كاري. اوني داكور. فوالا. غنجيو هنا ونوحدو المقام اللي هو كوس كاري دو اكس. 1 غادي نضربوها في كوس كاري
بلس سينوس كاري. وشنو قرينا في التريغونومتري؟ سينوس كاري ديال واحد لونغل بلس كوس كاري ديال هذاك لو ميم اونغل راه هي واحد. سين كاري بلس كوس كاري هي واحد. بقات 1 سور كوس كاري ديال اكس. وهادي شكون هي؟ 1 بلس طونجونت كاري. فوالا هادي هي الديمونستراسيون. دونك دابا غنجيو غنعوضو اش دو اكس باش 1 سور كوس كاري نعوضوها بهادي اللي يلاه بينا هي 1 بلس طونجونت كاري موان اكس بلس راسين دو 7. فوالا دابا الا شفتو معايا دابا هاد الطرف كنعرفو 1 بلس طونجونت كاري كنعرفو الداله الاصليه ديالو هي طونجونت اكس. دونك غنجيو هنا غادي نديرو كرون طاش ديال اكس اللي هي الداله الاصليه ديال بيتي طاش 1 بلس طونجونت كاري نعوضها ديريكتومون باش طونجونت اكس موان شنو هي اكس كنعرفوها بلي اكس كاري سور 2 درناها التمارين سابقه بلس ثابته. الثابته الداله الاصليه ديالها هي هذيك الثابته فوا اكس. دونك عندنا بلس راسين دو 7 نديرو هي بلس راسين دو 7 اكس. وما نساوش الثابته سي. غنكونو دابا خرجنا الداله الاصليه ديال بيتي طاش دو اكس. لاحظتوا هنايا التمرين كان شويه صعيب حيت عطينا 1 سور كوس كاري. نورمالمون الا كان شي استاذ يقدر يعطيكم ديريكتومون 1 بلس طونجونت كاري وغتعوضوها بهادي. مي لا كانت فرصه باش نعرفوا ان 1 سور كوس كاري هي 1 بلس طونجونت كاري دو اكس. نمروا الداله الرابعه اللي هي اي دو اكس est égal à sin x sur racine ديال 2 بلس كوس اكس. دونك هادي غادي نخدموا فيها واحد لو رابيل غنكتبوه هنايا. نحيدو هادي اللي ما نحتاجوهاش. هادي ما بقيناش نحتاجو ديال الان هي شكون؟ ديال لا راسين. ديال لا راسين شنو كنعرفو عليها؟ شوفوا معايا هنايا او بريم سور 2 راسين دو او راه هي الداله الاصليه ديالها هي راسين دو او. سي بون؟ علاش؟ حيت الا اشتقينا راسين دو او راه هي او بريم سور 2 راسين دو او. سي بون؟ دونك هادي كتشبه واحد شويه لهادي غير سوف كو خصنا نديرو دي موديفيكاسيون باش نلقاوها كتساويها بالضبط. ايتيكال عندنا لا راسين ديال 2 بلس كوس دو اكس. خاصنا البريم ديال هادي. شنو هو البريم ديال هادي؟ هو 0 بلس البريم ديال كوس. البريم ديال كوس هو موان سينوس. سي بون؟ موان سينوس. خصنا واحد لو موان هنايا لاحظتوا. دونك الا درنا موان نخرجو موان واحد اخر بحال درنا موان بحال ما حتى شي حاجه. سوف كو هنا ولا البريم ديالو هو هذا. دونك دابا بينا البريم ديال هذا هو هادي. فوالا دابا بانت لينا البريم ديال المقام اللي هو 2 كوس اكس. هاد الموان نخرجوه شكون هو موان سين؟ راه هو 2 بلس كوس اكس. الا درنا ليه البريم لاحظوا معايا الا درنا البريم ديال هذا تولي 0 بلس البريم ديال الكوس اللي هو موان سينوس. سي بون؟ دونك دابا يلاه بينا هاد الطرف او بريم سور راسين دو بقات لنا هاد الجوج. هاد الجوج غنديرو غادي نضربو هنا في 2. الا ضربنا في 2 حتى الفوق خصنا نضربو في 2. هنا عندنا موان في هادي تولي موان 2 في هادي بحال ما درنا حتى شي حاجه. سي بون؟ دونك نكملو غنخرجو هاد موان 2 لهاد الجهه اللي في الوسط. غنخليو غير لا بارتي اللي كنعرفوها هي 2 بلس كوس دو اكس دو تو بريم سور 2 راسين دو كوس دو اكس. لاحظتوا معايا هذه اللي اونتر بارونتيز راه هي تماما هذه هي او بريم سور 2 راسين دو او. دابا هذا شنو كان؟ هذا هو بوتيت اكس دو اكس. دابا غنديرو غران اي سيتادير الداله الاصليه ايتيكال موان 2 ما يتبدلش. وهذا باش نعوضوه الراسين ديال او افيك او هي 2 بلس كوس اكس. دونك فوا الراسين او هي 2 بلس كوس اكس. وما نساوش طبعا الثابته اللي كتنتمي لونسومبل ار. نشوفوا دابا الداله الخامسه جي دو اكس تيكال كوس على بيسونس 3 دو اكس. حتى شي حاجه ما عندنا هنا كدوي على كوس على بيسونس 3. دونك خصنا ندير واحد بيتيت موديفيكاسيون باش نلقاو شي حاجه كتشبه الوحده فهاد. دونك كنفكر بلي كوس على بيسونس 3 نحاولوا نفرقوها هي
cos de x fois cos carré de x. Donc, ملي فرقناها نحاولوا نكملوا هي cos x fois cos carré de x نعوضوه باش ب 1 moins sin carré de x. اشنو طبقنا هنا؟ طبقنا هذه sin carré de x plus cos carré de x est égal à 1. شي اللي قريناه في التريغونومتري. سي بون؟ هنا اش غنديرو؟ غنحاولوا نديفلوبيو cos x fois sin carré de x. Voilà, هذه هي petit j de x. cos x كنعرفو الدالة الأصلية ديالها كنعرفو هي cos هي 1 sur a sinus. وهنا لما كتشبه هذه او بريم اي على بيسونس ان حيت سين بريم هو الكوس. داكور تولي تشبه لنا هذه. نكملو التفصيل. جي دو اكس est égal à cos x moins شكون هو الكوس؟ هو سين بريم فوا سينوس كاري دو اكس. دونك باش توليو طيرو في هادشي ديال السين شكون هو البريم ديال السين شكون هو البريم ديال الكوس كنخدمو الداله المثلثيه راه وريتكم كيفاش. دونك دابا ديريكتومون نمشيو نحسبو الداله الاصليه غران جي دو اكس. فوالا كوس ا اكس بلس فاش كنديرو 1 سور ا شكون هو ا؟ المعامل ديال اكس. المعامل ديال اكس هنا هو 1. دونك 1 سور 1 هو 1 ما نديروش. دونك بقات سينوس ديال داكشي اللي كاين داخل. دونك هو سينوس ا اكس بلس بي في هذه الحاله هو سينوس اكس تو سامبلومون موان نحطوه. فوالا هذه اللي كتشبه او بريم فوا او على بيسونس ان. راه هي او اللي هي سينوس اكس على بيسونس ان بلس 1. ان عندنا هو جوج بلس 1 هي 3 سور ان بلس 1 سور 3 بلس بيان سور لا كونستانت اللي كتنتمي طبعا لونسومبل ار. نمرو دابا الداله السادسه هي كادو اكس ايكال سين على بيسونس 3 اكس. غنديرو لها تماما بحال كوس على بيسونس 3 غنفكوها غتولي هي سينوس اكس فوا سينوس كاري دو اكس est égal سينوس اكس. وهذه غنعوضوها باش ب 1 موان كوس كاري. الا طبقنا هاد القاعده هادي لا فورمول سين كاري بلس كوس كاري ايكال 1. دونك سين كاري ايكال 1 موان كوس كاري. دونك عامل 1 ناقص كوس كاري دو اكس. غادي نديفلوبيو دابا ولا نشرو سينوس اكس موان سين اكس فوا كوس كاري دو اكس. هادي شكون؟ هي كا دو اكس. فوالا سينوس كنعرفوها نجبدوها من هنا. هنا كتشبه او بريم فوا او على بيسونس ان. سوف كو خصنا شي حاجه هنايا كتعطينا الكوس. شكون هي الداله اللي كتعطينا بريم ديالها اللي هو موان سين؟ هي كوس. سي بون؟ كوس بريم هو موان سينوس اكس est égal سينوس اكس هنا بلس كوس بريم دو اكس فوا كوس كاري دو اكس. لا لاحظتو كوس بريم راه هو موان سينوس. عوضنا هاد الموان سينوس باش بالكوس بريم. علاش؟ باش تولي لنا او بريم فوا او على بيسونس ان باش نطبقو هادي. سي بون؟ وهذه هي بوتي كا اكس. دابا نقدروا نحسبوا ديريكتومون لا بريميتيف غران كا دو اكس est égal سينوس. غنجيو هنا موان 1 سور ا. في هذه الحاله هو 1 حيت هو المعامل ديال اكس. ناقص 1 على 1 هي ناقص. غنضربو في ناقص فوا الكوس ديال الداله اللي الوسط. دونك موان كوس عندنا داله وحده هي اكس. سي بون؟ بلس او بريم فوا او على بيسونس ان هي او اللي هي في هذه الحاله كوس اكس على بيسونس ان بلس 1. جوج بلس 1 3 على جوج بلس 1 هي 3 sans oublier la constante qui appartient à R. Et voilà, هذه هي الدالة الأصلية ديال بوتي كا. غنشوفو دابا الدالة السابعة هي اف دو اكس تيكال كوس كاري دو اكس. إلا جينا نشوفو هنا لي رابيل ما عندنا حتى شي حاجة فيها كوس كاري دو اكس. هذه شوية صعيبة على الآخرين. خصنا نكونو حافظين واحد لا فورمول في لا تريغونومتري. كنا شفنا هذاك العام هي شكون؟ هي كوس ديال 2 اكس اللي هي كوس 2 cos carré x moins 1. 2 cos carré x moins 1. Donc, غنجبدو منها cos carré x. دونك اش تولي؟ cos
voilà 2 fois cos carré x est égal cos de 2x moins 1, affiché par plus 1, donc cos carré x il y a cos de 2x plus 1 sur 2. Voilà, donc غادي نعوضوا cos carré بهذه القيمه اللي لقيناها ولا l'expression اللي لقيناها تولي لنا L2x هي شحال؟ هي cos ديال 2x plus 1 sur 2. غادي نحاولوا دابا نفككوها غتولي هي 1 demi fois cos ديال 2x plus 1 sur 2. هذه يلاه L2x اللي خصنا نلقاو ليها الداله الاصليه ديالها. دونك غادي نجيو لتحت غنقولوا دونك grand L de x هذه كنعرفوها cos ديال ax plus b هي 1 sur a fois sinus غنخرجوا هاد 1 demi نحطوها هنا سي بون فوا cos ax plus b هي 1 sur a هو المعامل ديال x اللي هو جوج فوا 1 demi فوا sinus ديال ax plus b اللي هي 2x سي بون هذه فوا بلس واحد الثابته الداله الاصليه ديالها هي ديك الثابته فوا اكس هي بلس 1 دومي فوا اكس وما نساوش سي. هنا نكملوا باش نديروا تبسيط كرون دال دو اكس واحد على 1 دومي فوا واحد على 1 دومي هي 1 كار ولا 1 على 4 سينوس ديال 2 اكس بلس 1 دومي اكس بلس سي افيك سي كتنتمي لار. غنشوفو دابا الداله الاخيره هي بوتيت ام دو اكس تيكرا سين كاري دو اكس. بحال ديما ما عندناش هاد السين كاري هنايا فاش لي رابيل ديال الدوال الاصليه، دونك خصنا نلقاو واحد لا فورمول باش نقدروا نلقاو شي حاجه بحال هادي كيف شفنا في لا تريغونوميتري في السيزيام داكور ولا الباك. كنعرفوا بلي كوس 2 اكس راه ما كتساويش غير 2 كوس كاري اكس موان 1 مي عندها علاقه واحده اخرى بدلاله السينوس هي 1 موان 2 fois sinus carré de x. ومن هذه العباره نقدروا نجبدوا sinus carré x بدلاله cos de x. دونك غنمشيو نجبدوا هنا دونك غتولي لنا موان 2 sinus carré de x est égal cos 2x 1 تولي moins 1 دونك غتولي sinus carré de x هي شحال؟ هي cos 2x moins 1 sur moins 2. نطلعوا الموان الفوق اش غتولي؟ غتولي لنا 1 موان كوس 2x sur 2. هذه هي sin carré de x. Donc petit m devient sinus carré x غنعوضوها بهذا الشيء. دونك هي 1 موان كوس 2x sur 2 نبسطو هي 1 sur 2 moins 1 sur 2 cos 2x. هذه هي بوتيت ام. دابا يلاه جبدنا الصيغه المبسطه، دابا غنمشيو نحسبوا الاصليه ديالها كرون تان دو اكس. 1 دومي هي دابا ثابته دونك الاصليه ديالها هي ثابته فوا اكس 1 دومي اكس. فوالا هاد موان 1 دومي غنخرجوها غنمشيو نشوفوا كوس ديال ا اكس بلس بي. cos ax plus b est 1 sur a fois sinus ax plus b. Donc 1 sur a عندنا هو جوج donc fois 1 sur a اللي هو 1 sur 2 fois sinus ديال 2x وما نساوش بطبيعة الحال c. بقى لنا التبسيط grand terme de x est égal 1 demi x moins 1 quart ديال sinus 2x plus bien sûr الثابته اللي كتنتمي ل R. وصلنا للنهايه ديال التمرين. نتمنى ان الدوال المثلثيه ما بقاوش يخلعوكم، يعني حنا حاولنا نخرجوا 8 ديال الدوال الاصليه ديال الدوال المثلثيه. ان شاء الله نقدروا نشوفوهم في دوطر اكزرسيس اولا في التصحيح ديال لي باك. من تما ان شاء الله نتمنى لكم حظ موفق. السلام عليكم.